تخيلوا معايا طبق اللحم بالخضار، ريحته تقلب البيت مستوي على الهادي، وكل لقمة فيه حكاية. تحبوا تعرفوا السر؟ مع أكلة وفكرة، يلا بينا أقولك على الطريقة. بتجيبي يا حبيبة قلبي نص كيلو لحمة، وبصل متقطع شرايح، بطاطس وكوسة وطماطم وجزر وفلفل ألوان وفلفل حراق ده حسب الرغبة، 3 فصوص توم مبشورين، كوباية صلصة وحبهان وقرنفل، والتوابل ملح وفلفل أسود وكمون. أول حاجة يا حبيبتي نبدأ نتبل اللحمة بالفلفل الأسود والملح، وبعد كده نقلبها ونحط على الناحية التانية. وبعد ما رشينا التوابل بنفضل ندلكها عشان التوابل تتغلغل جواها، ونسيبها لمدة 5 دقايق. وبعد كده بنجيب طاسة ونحط فيها مقدار نص كوباية زيت، ونسيبها على النار تسخن. أول ما الطاسة تسخن ننزل باللحم، ونسيبها تتحمر لمدة دقيقتين. بعد الدقيقتين نقلبهم على الناحية التانية. وبعد ما اتحمرت ووصلت اللون الذهبي الجميل بنشيلها في طبق، في نفس الطاسة بننزل بالبصل ونفضل نقلب فيه لحد ما البصل يدبل. اول ما يدبل ننزل 3 فصوص الثوم، وبعد كده اول ما الثوم ريحته تظهر ننزل بالبطاطس ونقلبها مع البصل والثوم. وبعد كده ننزل بالكوسة وبعدين الجزر ونقلبهم مع بعض. وبعدين ننزل بالفلفل الالوان والفلفل الحراق ونقلبهم مع بعض. وبعدين ننزل بالطماطم، ولازم نقلب المكونات دي مع بعض كويس خالص. وبعدين ننزل بالصلصه ونقلب ده كله مع بعض. وبعد كده نحط معلقتين ملح ومعلقه فلفل اسود ومعلقه كمون. واخر حاجه نحط الحبهان والقرنفل. وبعد ما الخضار يتشرح مع بعض بننزل بيه في صينيه ونحط على وشه اللحمه وبنغلفه بورق سلوفان. بعد كده ندخلها الفرن على درجة حرارة 200 لمدة 1.5 ساعة. ولسه طالعة من الفرن حالا. يا نهار جمال، شايفين العظمة دي؟ اللحظة المنتظرة بتدخن والريحة حرفيا قلب البيت. الطبقة اللي فوق واخدة لون ذهبي خطير، لازم تجملوا عيونكم بالمنظر ده وتجربوها، ويا ريت تقولوا رأيكم في التعليقات. تنسوش لايك وشير واشتراك في القناة. معكم أكلة وفكر.